السلام عليكم، معكم خوكم محمد BMBN. جينا نبارطاجيو معكم la liste تاع بيتكوفيتش اللي غادي يروح بها ال Coupe d'Afrique. نروحوا لحراسة المرمى. حراسة المرمى كاين بن بوط، زيدان وماندريا. بن بوط ممكن، زيدان ما شفناهش كاع، تما راك دايه direct. وماندريا هذا خويا درجة ثالثة وعيط له وخليه شعال. انا نشوفه ظلم parce que شعال قدم بعض المستوى في كاس العرب، شعال خير من ماندريا. وانتم خلونا رايكم في ال commentaire، parce que انا واحد من الناس نشوف شعال خير من ماندريا. نروحو لل défense. défense عندنا بالغالي، ايت نوري، عطال، بروفال، حجام، بلعيد، وبسبعيني، وشرقي، وماندي، وطوغاي. والضم الكبير لمن؟ عبادة. عبادة كان يستاهل يكون على عطال وعلى بالغالي وعلى دروفال وعلى بلعيد وعلى طوغاي. انا نشوف عباده خير من هادو خمسة، parce que عباده كما جبتاش مع هادو اللي راك جايبهم انا نشوفه ظلم وحقره وانت مش كاع عباده. معليش نروحوا للوسط. الوسط راك جايب بن ناصر وزروقي وزرقان وبوداوي وعوار وشايبي ومازا. ما راك جايب بن طالب، ما راك جايب profil كيما تاع اللي كان عندك، اللي كان عند بالماضي في 2019 كيما قديورة، وهو لكحل. لكحل راك ظالمه 200%. وما راك جايب ميليزاق وجايب زرقان وجايب زروقي. ما فهمت تما انت داير زروقي 100% تلعب به Coupe d'Afrique، ما كانش واحد يلعب مع زروقي في ال poste. انا تما انت راك تاكل على زروقي 300%. وهنا السؤال يبقى مطروح والله العظيم. بس روحوا الهجوم. الهجوم عندنا عمورة، قبال، محرز، حاج موسى، بولبينة، بكرار، بونجاح، وبركان. بركان وبولبينة منطقيا. انا نشوف راك داي بكرار وبونجاح، انا تبان لي بونجاح وبكرار. انا كون شفت شياخة خير، كون جيت معك شياخة خير احسن، شياخة من احسن. انا تبان لي بلي شياخة راك ضيعته، وراك ضيعت معاك هذاك تاني الكوريان الصغير تاع دورتموند normalement تاني، parce que 28 لاعب هذوك تجيبهم يشوفوا، تشوف اجواء، يشوفوا اجواء، يشوفوا الدعوة كي دايرة. نتمنى بهذه التشكيلة تروح بعيد. وحنا انا قاطعين لياس امام الله، انا واحد من الناس اللي قاطع لياس. وخلونا نتوما رايكم في ال commentaire. السلام عليكم.